les coordonnées réduites, غادي نعمل l'origine. Voilà l'origine sur anion is2-. D'accord? Voilà anion is2-. Alors is2-, anion is2- au cation Zn2+. Voilà. Donc غادي نمشيو ندرسو la première cas. Bien. Voilà, regardez bien. L'origine هو anion is2-. D'accord, هذا هو anion ديال is2-. Regardez bien, راه كاين عندنا في l'origine هذا هو l'axe x, l'axe y, l'axe z. C'est très bien. Alors, les coordonnées ou bien le nombre de motifs ديال anion is2- تلاقينا كيساوي جوج. C'est-à-dire غادي يكون عندنا جوج ديال لي كوردونونس غودويت، يعني لي كوردونونس غودويت. كذلك لي كاتيون ديال Z1 تلاقينا le nombre de motifs égale 2. C'est-à-dire غادي يكون عندنا جوج ديال لي nombre de motifs ديال لي كاتيون Z1. مزيان. الوغ نرجعو دابا لهاد الانيون اللي هو is2-. regardez bien, قلنا كاين في لوريجين. داكوغ غادي ناخذ هاد جوج ديال الانيون. داكوغ غادي ناخذ هذا اللي كاين في لوريجين وكذلك هذا اللي كاين في الانتيريور. مزيان. دونك هذا اللي كاين في لوريجين لي كوردونونس غودويت هما 0 0 0. فوالا. regardez bien هاد الانيون كاين à l'intérieur. voilà à l'intérieur. regardez bien, il a mis la projection. Regardez bien, il a mis la projection à l'axe Z. غادي نتلاقى toujours 1/2. مزيان. toujours غادي نتلاقى 1/2. voilà. donc toujours غادي نتلاقى 1/2. وإلا خديت هاد الانيون اللي هو is2- وعملت ليه لا بروجيكسيون على هاد لو بلان اللي هو اكس او y، يعني غادي نعمل ليه الاسقاط على هاد المستوى اللي هو اكس او y. داكوغ. فوالا هذا هو باللون يعني الاسود. داكوغ 1/2. الا عملت ليه الاسقاط على لاكس زد وعملت ليه الاسقاط على لاكس y، شحال غادي نتلقى في اللاكس، يعني الا عملت ليه الاسقاط على لاكس اكس غادي نتلقى توجور 2/3. وإلا عملت ليه الاسقاط على لاكس y غادي نتلقى 1/3. داكوغ. فوالا كنظن بلي هادشي راه واضح. دروكا غادي نمشيو لي كاتيون اللي هو Z1 قلنا بلي لو نومبر دو موتيف ايكال 2. سيتادير غادي يكون عندنا جوج ديال لي كوردونونس غودويت اللي هما عندك هذا اللي كاين في الانتيريور وكذلك هاد لي كاتيون. مزيان. فوالا نسبقوا يعني هاد لي كاتيون. فوالا لانهم باينين. داكوغ. روغاردي بيان قلنا هاد لي كاتيون راه كاينين في اللاكس ديال زد. داكوغ كاينين في اللاكس ديال زد. فوالا لو نومبر دونك الا عملنا لي لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقاو 5/8. فوالا دونك غادي نتلاقاو 5/8. داكوغ. وإلا عملت لهم لا بروجيكسيون روغاردي بيان هاد لي كاتيون الا عملت لهم لا بروجيكسيون على لاكس اكس وعلى لاكس y غادي نتلاقاو توجور ايكال 0. مزيان حيت كاينين هما اصلا كاينين في اللاكس زد. فوالا دروكا غادي نمشيو هاد لي كاتيون. فوالا روغاردي بيان كاين à l'intérieur ديال هاد لا بسودومايل. داكوغ. فوالا روغاردي بيان قلنا كاين à l'intérieur ديال لا بسودومايل الا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى توجور 1/8. مزيان غادي نتلاقى توجور 1/8 في لاكس زد. فوالا دروكا غادي نمشيو نعملو الاسقاط على هاد لاكس اكس و لاكس y. روغاردي بيان دونك هذا هو اللي هو 1/8. هذا هو الكاتيون ديال Z1 اللي كيساوي 1/8. الا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس اكس توجور غادي نتلاقى 2/3. وإلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس y غادي نتلاقى 1/3. دونك 2/3 1/3. سي تري بيان. دونك هادو هما لي كوردونونس غودويت في لوكا لوريجين سور is2-. دروكا غادي نعملو لوريجين سور Z1 l'origine sur Z1 فوالا. دروكا غادي نعملو المعلم في Z1 في الاول عملنا المعلم
في اس دو موا عطاونا لي كوردوني فوالا ديجا شرحتهم. فوالا دروكا غادي نعمل لوريجين في زد ان دو بلس سيتادير كوا سيتادير غادي يكون عندنا المعنى في زد ان دو بلس يعني غادي نغير هاد يعني الكاتيون غادي يولي هو الانيون والانيون غادي يولي هو الكاتيون مزيان. غوغاردي بيان فوالا زد ان دو بلس بلا ما نضيع الوقت دونك غادي نحتفظ بنفس الشكل. غوغاردي بيان فوالا قلنا زد ان دو بلس غادي يكونوا هما بلو كولور نوار داكوغ غادي يكونوا هما بلو كولور نوار. وبالنسبه يعني الانيون ديال اس دو موا غادي يكونوا هما بلو كولور فيغ داكوغ. وغادي نحتفظ يعني الشكل غادي يكون عندنا بحال هذا يعني هذا هو الشكل اللي غادي يكون عندنا فوالا. Voilà, regardez bien. فوالا غادي يكون عندنا هنايا فوالا غادي يكون عندنا هنايا الانيون ديال اس دو موا داكوغ فوالا. و 4 انيون ديال اس دو موا غادي يجيو هنايا في لي زاريت يعني لانفيرس مزيان غادي يجيو لانفيرس داكوغ غادي يجيو لانفيرس مي يعني في لا بروجيكسيون ما غاديش يعطونا 5 على 8 و 1 على 8 في اتونسيون. دونك هاد 4 ديال انيون هاد 4 ديال انيون 4 ديال انيون ملي غادي نعمل لهم لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى 3 على 8 فوالا دونك 3 على 8. وكذلك هاد الانيون اللي هو اس دو موا ملي غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على زد غادي نتلاقى 7 على 8. هاد الشيء في اش ملي كنعمل لوريجين سور زد ان دو بلس فيت اتونسيون ما تخلطوش بيناتهم يعني ما تخلطوش ما بين لوريجين سور يعني ملي كنعمل لوريجين يعني في الانيون ديال اس دو موا مع لوريجين ديال زد ان دو بلس فيت اتونسيون مع ليكزامان. دونك فوالا ركزوا معايا مزيان في هاد يعني في هاد لابارتي. دونك هاد لا كيسيون دونك هادو هما يعني هذا هو الشكل ديالو مزيان. وهذا راه ديجا شرحتو لكم سي تري بيان باش ما تخلطوش بيناتهم. alors زد ان دو بلس يعني اس دو موا فوالا. قلنا بالنسبه لزد ان دو بلس لي كوردوني غودويت او بيان لو نومبر دو موتيف ديال هاد الكاتيون زد ان دو بلس لقينا جوج سيتادير غادي يكون عندنا جوج ديال لي كوردينونس غودويت اللي هما غوغاردي بيان فوالا. قلنا زد ان دو بلس هما فوالا غوغاردي بيان زد ان دو بلس راه هما في هاد الحاله هما لو كولور نوار مزيان. هادو هما لي كوردينونس غودويت غادي يكونوا عندنا 0 0 0 اللي كاين في لوريجين بلس هذا اللي كاين في الانتيريور داكوغ. الا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس فوالا غوغاردي بيان الا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى توجور ان دومي فوالا غادي نتلاقى توجور ان دومي. وكذلك الا عملت ليه لا بروجيكسيون غوغاردي بيان الا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس على هذا لو بلون اللي هو اكس او واي فوالا غادي يجينا هنايا مزيان. الا عملت ليه الاسقاط غادي يجينا هنايا مزيان. دونك الا عملت ليه الاسقاط على لاكس اكس غادي نتلاقى 2 على 3 فيت اتونسيون. الا عملت ليه الاسقاط على اكس غادي نتلاقى 2 على 3 وإلا عملت ليه الاسقاط على لاكس اي غادي نتلاقى توجور 1 على 3 مزيان. 2 على 3 1 على 3 سي تري بيان. دروكا غادي نمشيو لهاد الانيون اللي هو اس دو موا فوالا غوغاردي بيان. دونك فوالا غوغاردي بيان الا خدينا هاد يعني الا خدينا هاد الانيون اللي هما اس دو موا داكوغ. هاد الانيون حاليا كاينين في لاكس زد مزيان في لي كوردوني 3 على 8 فوالا. دونك الا عملت لهم الاسقاط على لاكس اكس وعلى لاكس اي اصلا هما راه يعني مزديين في لاكس زد. دونك الا عملت لهم الاسقاط على لاكس اكس و غادي نتلاقى 0 سي تري بيان. يعني كنهضر على هاد 4 ديال انيون مزيان سي تري بيان. دروكا غادي نمشيو هاد الانيون داكوغ. هاد الانيون اللي هو اس دو موا الا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد توجور قلنا غادي نتلاقى 7 على 8 فوالا. دونك هاد الانيون الا عملت ليه لا بروجيكسيون غادي يجي فوق منه داكوغ
غادي يجي فوق من هذا الكاتيون اللي هو زد ان دو بلس. وغادي بيان دونك هذا دابا هذا الانيون اللي هو اس دو موا غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون، غادي يجي فوق من هذا مزيان سي تري بيان. وكذلك غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على لاكس اكس غادي نتلاقى 2/3، وإلا عملت لي لا بروجيكسيون على اي غادي نتلاقى 1/3 مزيان. الوغ donc la projection sur l'axe x 2/3 ou la projection sur l'axe y 1/3. Voilà, faites attention dans l'examen مزيان. donc faites attention راه ردوا البال يعني ملي كنعمل l'origine sur x de moi sur l'anion ou ملي كنعمل l'origine sur le cation. d'accord. Voilà, il y a plusieurs des questions à تنساوش توضعوهم في الكومنتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع tous les étudiants باش ان شاء الله توم ينضموا للقناه، واللي مازال ما عملش الاشتراك يعمل الاشتراك باش يزيد يدعمنا اكثر، وكذلك عملوا لي لايك للفيديو باش ان شاء الله يعني يستفيد منه اكبر عدد من الطلبه. اي فوالا بون كوراج.